أهلا ومرحبا. اليوم جبت لكم أحداث الحلقة الأخيرة من المسلسل جريت وجريت. الحلقة اللي غادي تكون في الأسبوع المقبل، الحلقة 30. كيف ما شاهدنا هنايا فاش كانت جات زينب لعند غيتا، او جات عند انس، ومن بعد بقات كتغوت عليه، قالت ليه بلي انا كنت كنتسناك وانت ما جيتيش. وهنا غادي تخبر غيتا وغتقول لها بلي حنايا راه تخطبنا. هنا غتقول لها غيتا ولكن انت اللي ما فراسكش هو اننا انس راه ما يقدرش يتزوج بك، حيت انايا راني غادي نرجع ليه، وانايا مازالين يعني مزوجين، ما يمكنش ليه انه يتزوج بك حتى انتيا. وصافي هنايا زينب يعني كتصدم بزاف بعد ما كتسمع هذا الخبر، وغيتا كتبقى شاده فيه، ولكن هي هادشي دارته غير باش انها تفقس زينب. اما هي ما باغاش. ملي مشات زينب غادي تقول له الانس راه ما تفرحش بزاف، راه ما كاين حتى شي حاجه من هادشي، وانا عمرني ما غادي نرجع لك. وقالت لي بلي انت راك مريض بزاف، وانايا ما عمرني غادي نرجع لك واخا تولي واحد اخر، وكتجري عليه. ومن بعد غادي نشوفوا الاحداث الاخرى. بعد ما يعني الاخت ديال غيتا غادي تمشي لعندها وغادي تخبرها بالمرض ديال الام ديالها. غادي تقول لها بلي الام ديالنا راه كانت مريضه وراه ما قالت لنا حتى شي حاجه. صافي هي كتمشي كتجري لعند الام ديالها وكتطلب منها السماحه، وكتقول لها علاش ماما ما قلتيش لينا بلي راه كنتي مريضه بزاف. قالت لها انا ما بغيتش نشطنكم. من بعد غادي نشوفوا زينب اللي غادي تمشي كتجري لعند الوالدين ديالها وغادي تقول له باللي راه ما بقاش انس غادي يتزوج بها. غادي يقول لها شفتي انا كنت كنقولها لك، قلت لك باللي نتيا راكي غير كتخربقي وهذاك الراجل راه غير كيتفلى عليك. ومن بعد غادي يقول لها انا ما عنديش البنت اللي تبقى عندي هنايا وهي مطلقه، وغادي يجري عليها وغادي تخرج من الدار. ولكن هنايا غادي نشوفوا باللي البنت ديال غيتا ايا غادي تكون سمعات كاع الحديث اللي دار بين الام ديالها وما بين انس وما بين زينب، وغادي تعرف الحقيقه. غادي تعرف باللي زينب هي اللي خدات الاب ديالها، ويعني غادي تكتشف كل شيء، وغادي تمشي تطلب السماحه من الام ديالها وغادي تقول لها سمحي لي، وغادي تكره الاب ديالها اللي غادي تعرفوا اشنو واقع. من بعد غادي نشوفوا غادي تمشي زينب، يعني هي غادي تحماق وغادي تاثر بزاف بهذاك الشيء اللي وقع لها، ولكن غادي تمشي وغادي تضطر على انها غادي تقتل انس غادي تقتل. من بعد ملي غادي تقتلوا زينب غادي تقتل انس، وغادي تمشي هنايا غادي نشوفوها باللي من بعد يعني بالحلقه الجايه غادي نشوفوها ملي غادي تفقد يعني العقل ديالها، غادي تحماق، ومن بعد غادي يمشيو يديوها للمستشفى ديال المجانين بعد ما غادي تقتل انس. ومن بعد غادي نشوفوا باللي غيتا غادي تولي يعني في واحد العلاقه مع يعني داك الصديق ديالها. ومن بعد غادي نشوفوا هنايا الاخت ديال غيتا غادي هي بعد ما كانت يعني ما كتولدش وكانت فقدت الامل، ولكن من بعد غادي تلقى راسها باللي راها يعني بالحمل. من بعد غادي نشوفوهم يعني غادي يمشيو كاملين وغادي يعيشوا في واحد السعاده. غادي يمشيو عند الام ديالهم وغادي يقرروا على انهم يديروا لها واحد الاحتفال يعني بالزواج ديالها، وغادي يحتفلوا ويعيشوا السعاده.